الحاجة أم لالو، عايزة أقول لكم يعني البرد ده يعني لا تقولوا لي تلج ولا تقولوا لي فريزر ولا تقولوا لي حاجة، الدنيا بايظه وانا تعبانه قوي من التصوير. انا كنت بريح، ايه اللي خلاني اعمل كده في نفسي؟ ام لالو. نعت الفنانة فيفي عبدو الفنان زكي فطين عبد الوهاب الذي رحل عن عالمنا صباح اليوم بعد صراع طويل مع المرض. ونشرت فيفي عبدو صورا له عبر انستجرام وعلقت قائلة: إنا لله وإنا إليه راجعون. زكي فطين عبد الوهاب الله يرحمه ويجعل مثواه الجنة. توفى منذ قليل الفنان زكي فطين عبد الوهاب عن عمر يناهز 61 عام بعد معاناة طويلة مع مرض السرطان الذي أصيب به مرتين.